من كام سنة مم. لما بدأت الدولة إنها تتطرق كان يعني السيناريو الوحيد اللي كانت هتمشي فيه سيناريو الاقتراض من صندوق النقد الدولي. مم. وانقسمت الآراء بين مؤيد بشدة لقرار الاقتراض من صندوق النقد وبين معارض بشدة. أنا عايزة أعرف رأي الاقتصاد هنا إيه؟ إن دولة تقترض من صندوق النقد. طيب السؤال لازم يتفكك. مم. الاقتراض في حد ذاته غلط بعد مستوى معين من القروض والديون. الاقتراض الزيادة بيبقى مقلق، بيبقى غلط. هل في سبيل غيره في الأجل القصير عشان تحل أزمة آنية أو مشكلة؟ عادة لا، عادة لا، ما بيبقاش فيه سبيل غيره. ده الحل الوحيد اللي لازم يتعمل، والا هتفلس. يعني افرض انت محتاج فلوس عشان تسد فجوه بنتكلم عنها، بتسد التزامات سابقه او تستورد اكل وشرب للناس او تدفع مرتبات للناس، حيوي، قرار حيوي. الاقتراض في حد ذاته مطلوب، الازمه بالذات بيبقى مطلوب اكتر. خلاص. الدوله المصريه لو ما كانتش اقترضت كان ممكن تتجه لسيناريو الافلاس لا قدر الله. انا لسه فكرت في السؤال عشان اوصل لك لدي. ما انت دلوقتي انت بتتكلم على لازم نفكها. اول جزء، اقترض ولا ما اقترضش؟ طيب انا وقد اتفقت ان انا اقترض بسعر عالي ولا سعر اقل احسن؟ قول. اقترض بسعر اقل مثلا طبعا. اقترض بقروض ميسره ولا ولا عاليه؟ اكيد قروض ميسره. يبقى مؤسسات التمويل الدوليه بتدي تسهيلات احسن من غيرها. صحيح صندوق النقد مش طويل الاجل زي البنك الدولي ويديك على 10 سنين واكتر، لا، لازم تسدد برضه في وقت قصير، لكن سعر الفايده ما زال احسن بكتير جدا من ان انت تصدر سندات وتنزلها في السوق. بس في ناس بتشوف انه صندوق النقد بيتطلب تحقيق شروط في الدوله او تدخل في بعض. دي المفروض ميزه مش عيب. دي ميزه مش عيب، لان انت اولا صندوق النقد الناس حصرته في ان هو بيديك فلوس. لا، صندوق النقد ممكن يديك معاونه تقنيه ويديك برامج من غير فلوس. ليه الناس في الشارع بتخاف دايما من اسم صندوق النقد؟ عشان مرتبط عندها برفع الدعم عن البنزين، برفع الدعم عن الكهرباء، مثلا موضوع الخاص بالموظفين. دي تشوهات. هو اول حاجه بيعملها انه عايز يشيلها. أنا مش بقول ان الصندوق صح، والصندوق اكيد فيه، انا كاتب عنه قبل كده مقالات كتيره جدا عن سياسته. بس انا ده زي اي بنك. انت رحت البنك واقترضتي منه، حضرتك هتروحي تغيري سياسه البنك اللي بتقترضي منه ولا هتمشي زي ما قال لك عليها؟ هتمشي زيها. طيب اما وقد جاءت الحكومه اللي هي استلفت من الصندوق وقالت انا كده كنت هعمل اللي هو بيقوله، لان انا التشوهات دي ما اقدرش اعيش معاها اكتر من كده. لغايه ما في الامر كنا محتاجين بس مفاوض قوي شويه يسهل لنا الامد، يطول لنا مده الالتزام، موضوع التكيف الهيكلي يبقى، وده حصل الى حد كبير. هم كانوا مرنين جدا في ان هم تساهلوا مع بعض الشروط اللي احنا حاطينها على نفسنا. لكن هو الصندوق مش بيتدخل في سيادتك، هو في الاخر مسلفك، وانت بقيت من اكبر المدينين لصندوق النقد الدولي. احنا نمره 1 أو 2 دلوقتي. انا فاكر ان احنا كان اعلى مننا لحد فتره طويله الارجنتين، لكن اعتقد ان احنا بالقرض الاخير الممدد اللي هو EFF تقريبا ممكن نكون تجاوزنا الارجنتين. ماذا لو لم تقترض الدوله المصريه في هذا التوقيت من صندوق النقد الدولي؟ ايه السيناريو اللي كان ممكن نشوفه او نواجهه لا قدر الله يعني؟ لا، ما هو سيناريوهات كتير. كان ممكن تقترض باساليب بدائل اخرى لكن بتكلفه اعلى. تقترض بانك انت تصدر سندات، وبتبقى طبعا وانت خصوصا بقى يعني نوجه، يعني نقول للناس انه احنا ما كانش عندنا سيناريو تاني غير الاقتراض، لكن كنا بنشوف هنقترض من مين وآلية الاقتراض كانت هتبقى ازاي. ما هو ده اللي انا بدات بيه. ما هو انت في الاجل القصير لازم تستلف، لان انت ما دام مش هيجي لك استثمار زي رأس الحكمه كده باتصالات خاصه جدا وبخاطر لرئيس الدوله يعني جهود سياسيه اكتر منها اقتصاديه، مش هتجي لك. وعلى فكره الصندوق ما كانش هيجي من غير رأس الحكمه اصلا، لان رأس الحكمه ادت لك الاكسجين الاساسي اللي خلى تدفقات كتير تجي لك من البنك الدولي، من صندوق النقد الدولي، من الاتحاد الاوروبي. كل دي جت مرتبطه بان في واحد قال انا هاجي استثمر عندك 35 مليار دولار مره واحده، 11 مليار منهم وديعه هاخد بيها اسهم، والباقي هدخوها فلوس. طبعا ده فرق كتير جدا، خصوصا ان انا بالاتفاق مع الصندوق اخد نص الحصيله دي اسدد بيها الديون القديمه، لان انا اصبحت في وضع من المديونيه حرج. اكيد. فهي المساله مساله اختيارات صعبه، مش اي حد يقدر ياخد فيها قرار غير لو كان دارسها يعني. لكن هي اختيارات صعبه كلها، ما حدش قال انها اختيارات جيده او سهله. انت بتاخد اختيارات في ظل شح
وندره مضاعفه، لان احنا قلنا الندره كده كده موجوده في الاقتصاد، لكن هي ندره مضاعفه وبتاخد قرارات في ظل ونضوج مديونيه يعني بعض كبيره جدا الأوقات. وضغط كبير جدا. لكن الدوله المفروض انها مشيت على برنامج، البرنامج ده ما هو خلاص الصندوق اللي احنا عمالين نشتكي منه ده خلاص ماشي بعد كام شهر. بالظبط. انت لازم يكون عندك برنامج تاني حتى لو مع الصندوق نفسه من غير فلوس. ما انا مش لازم كل ما اعمل اتفاق مع الصندوق اخد فلوس. هولندا انجح برامج الصندوق كانت من غير فلوس. يعني ازاي من غير فلوس؟ من غير فلوس، هو بيديك، ما هو تتفق معاه على برنامج وهو هيبقى بيشرف معاك على يشرف على هذا البرنامج. ده في حد ذاته. مش احنا بندور على الرساله الجيده للعالم؟ اكيد. لما هيطلع التقارير بتاعته ان انت ماشي مظبوط، ده في حد ذاته هيدخل لك استثمارات. حضرتك بترجح ده؟ انا افضل ان احنا يبقى لينا البرنامج بتاعنا وبالاتفاق مع الصندوق ياخد دعم فني في مساله هذا البرنامج. واعتقد البرنامج جاهز. السرديه الوطنيه للتنميه الشامله اللي صدرت في نسختها الثانيه من وزاره التخطيط من ايام، هذه السرديه يمكن ان تستخلص منها البرنامج التنفيذي بالمؤشرات وعدل فيها زي ما انت عايز، بس المفروض تتبناها الحكومه وتبقى دي برنامج الحكومه لحد 2030. من ضمن الحاجات اللي كانت مثاره بعد ملف الاقتراض من صندوق النقد هو سيناريو بيع اصول الدوله. انا هنا مش بتكلم عن مصر فقط الحقيقه، انا بتكلم عن الدول بشكل عام. متى تلجأ الدولة لبيع أصولها؟ وإيه المقصود ببيع أصول الدولة؟ هو إحنا غيرنا المصطلح، بقينا نقول التخارج أكتر منه بيع. والتخارج ده مسألة نسبية، لأن الدولة حددت 3 مسارات رئيسية في وثيقة سياسة ملكية الدولة، واللي بنعتبره دستور اقتصادي صادر أنا أتمنى إن إحنا نلتزم بيه. إحنا بنتكلم على 3 مسارات. يا إما في مجموعة من الأنشطة الدولة قالت تخرج منها تماما لأنها مش بتاعتي، دي بتاعت القطاع الخاص. القطاع الخاص أكفأ مني، أحسن مني، أشطر مني، هيلعبها. وفي مجموعة هفضل فيها، هخرج من هنا ادخل من هنا، بس هفضل في المتوسط، هفضل فيها بنفس النسب تقريبا كدولة، هفضل موجود فيها. وفي مجموعة مش بس هفضل موجود، هزود استثماراتي فيها لأنها حيوية جدا واستراتيجية جدا وضرورية للمواطن. لكن القطاع الخاص هيعزف عنها أو مش هيحبها دلوقتي لأسباب كتيرة جدا. أنا عندي 3 تصنيفات دول. طيب الأصل في الأمر إيه؟ الأصل إن الدولة ما بتلعبش يعني هي تاجر فاشل وهي مدير فاشل. هي بتدير، والكلام ده كان حد بيزعل لما انا قلته قبل كده. رئيس الجمهوريه نفسه قال الدوله مدير فاشل باللفظ كده. فعلا دوله تدير ايه؟ تدير جيوش، تدير مؤسسات عامه، تدي خدمات عامه، تدير مرافق، ده اللي تشتغل وتشتغل كويس قوي، تشتغل احسن مننا كلنا، تدير ملف زي ملف غزه. لكن الدوله ما تجيش تدير مصنع غزل ونسيج، ما تجيش تدير مصنع ملابس جاهزه، ما تجيش تدير مصنع حديد. تقصد المصانع المتوارثه من اللي هي ملك الدوله اللي بقى لها سنوات طويله، وهي لا هي بتنتج ولا هي شغاله، وفيها موظفين فقط موجودين، وحتى اللي بتنتج فيها عماله، لكن انتاجها حتى لو بتنتج فعلا انتاجها ضعيف جدا. لا، وفي غيرها، في غير قطاع الاعمال العام يعني. في برضو الدوله بتمتلك باكتر من شكل. اي شكل بتمتلك فيه الدوله حتى لو بتحقق بيه ارباح، لازم ابص على حاجه اسمها الفرصه البديله كاقتصاد. يعني ايه الفرصه البديله؟ يعني لو كان بيعملها برضو القطاع الخاص كان هيعملها احسن. طب ده الدوله بتكسب في الالومنيوم، بس القطاع الخاص يقدر يعملها احسن. طب الدوله بتكسب عشان محتكر، لكن لو دخل فيها المنافسه هتبقى احسن للدوله وللمواطن، وهكذا. فهي الفكره كلها ما ينفعش ان احنا نبقى بنعيد اختراع العجله. العالم كله شاف ان الدوله ليها ادوار، واحنا المفروض ان احنا جزء من هذا العالم. لو مش هنمارس دور الدوله كدوله وهنخش والدوله هتبقى هي الحكم واللاعب والخصم، هتبقى عندي مشكله، لان كتير جدا من الاستثمار الخاص مش هيقدر يدخل. الادوار هيخاف لما يلاقي دوله موجوده، ان الدوله اكبر من. انا قلتها رئيس الوزراء مره على الهواء واحنا بنتكلم على في اول جلسات الحوار الوطني لوثيقه سياسه ملكيه الدوله، قلت دوله الرئيس اكبر من ان تنافس او تنافس بس. والراجل الحقيقه كان موافقا لرايي.